اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیعہ اعمال سینٹر کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، بیل آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز بر وقت آپ کو مل سکے۔ جمعۃ المبارک کے دن کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الاول قبل الانشاء والاحیاء والآخر بعد فناء الاشیاء العلیم الذی لا ينسى من ذکرہ ولا ينقص من شکرہ ولا يخیب من دعاہ ولا يقطع رجاء من رجاء۔ اللهم إني أشهدك وكفى بك شهيدا وأشهد جميع ملائكتك وسكان سماواتك وحملة عرشك ومن بعثت من أنبيائك ورسلك وأنشأت من أصناف خلقك أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك ولا عديل ولا خلف لقولك ولا تبديل لكلماتك وأن محمدًا صلى الله عليه وآله عبدك ورسولك أدى ما حملته إلى عباده وجاهد في الله عز وجل حق جهاده وأنه بشر بما هو حق من الثواب وأنذر بما هو صدق من العقاب۔ اللهم ثبتني على دينك ما أحييتني ولا تزغ قلبي بعد إذ هديتني وهب لي من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ صل على محمد وآل محمد واجعلني من أشيائه وشيعته واحشرني في زمرته ووفقني لأداء فرض الجمعات وما أوجبت علي فيها من الطاعات وقسمت لأهلها من العطاء في يوم الجزاء إنك أنت العزيز الحكيم۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔